السلام عليكم خوتي خواتاتي ميماتي، نتمنى يا ربي كلكم تكونوا بخير وعلى خير وبصحه جيده. مرحبا بكم معايا في قناتي وقناتكم سعيده شانيل. اليوم ان شاء الله غادي نفرق معكم القصه تاع الاخت عزيزه اختها ايمان. اختي حملات من الزوج ديالي، يعني هاد القصه ما يتوقعهاش العقل، لان اول واحد تديري فيه الثقه هما والديك وخوتك وخواتاتك. صراحه انا هاد القصه خلاتني فاجاتني، ما كنسمعوش بهاد الحوايج بزاف. الاخت عزيزه اتصلت بيا في انستغرام وعطيتها النمره تاع الواتساب ديالي وحكات لي القصه ديالها، وقالت لي بغيتك توصلي هاد القصه باش تسمع وباش جوستومون الناس يستافدوا. باش غادي تستافدوا ما نتمناش لشي وحده تعيش هاد الشيء اللي عاش الاخت عزيزه، لان الصراحه راه كما قلت لكم ما يتوقعهاش العقل. المهم الاخت عزيزه يتيمه من الاب، كبرات مع الام ديالها والاخت ديالها ايمان. المهم قبل كل شيء تنشكركم جزيل الشكر على الدعم ديالكم وعلى التضامن ديالكم والتعليقات ديالكم الجميله، وما تنسوش تخليو شي كلمه في حق الاخت عزيزه والصبر ديالها، لانكم غادي تعرفوا شحال صبرات الاخت عزيزه وشحال عانات وكيفاش رموها عائلتها بحال الغلط كان ديالها. بعد هادي ما ننساهاش، الله يخليكم خليو شي تعليق في وجه الاخت عزيزه. غادي نبداو ان شاء الله ببركه الله. كما قلت لكم عزيزه كبرتها غير الوالده ديالها، يتيمه من الاب، وهي واختها ايمان هما بجوجات ساكنين مع عمهم في الدار. هما ساكنين الفوق وعمهم ساكن لتحت. الاخت عزيزه خرجت من المدرسه ما كملاتش الدراسه ديالها ومشات لواحد الوزين خدمات فيه على 18 سنه بدات تخدم. المهم ولات خدمات فيه نقول لكم شي 4 سنين كما قالت الاخت عزيزه. ولات عندها 22 عام، تلاقات مع الشاف يعني الريسبونسابل تاع هذاك الوزين، باقي صغير ما غاش ماشي شي واحد كبير، عنده 35 سنه. عجباتو، شافها غير في لي كولوار تاع الوزين عجباتو، قال لها انا بغيتك. بداو تيتلاقاو، ناض مشى خطبها من عند الوالده ديالها. دازت الخطوبه. الاخت عزيزه ما كانش تتوقع ان غادي تزوج بمول الوزين، تزوجات به، عاشت معاه في سعاده، حملات وولدات ووليات. ناضت الاخت ديالها ايمان ولات عندها 17 عام، قالت لمها بغيت نخرج من المدرسه. عزيزه قالت للاخت ديالها ايمان ما تخرجيش من المدرسه، ما تضيعيش راسك، بقيتي تقراي وداك الشيء. واخا هكاك ايمان خرجات من المدرسه وباللي جلست في الدار ولات ديما المعاطيه مع ولاد عمها وبنات عمها اللي ساكنين في التحت ديال الدار عندهم، يعني ساكنين هادوك ساكنين في الطبقه الفوق ولاد عمها وعمها ساكن في الطبقه الثانيه. ديما المعاطيه مره على المال كينزل، مره راه كتدخلي معطله. ناضت الام ديال عزيزه قالت لها اختي بنتي الله يرضي عليك، دي عندك اختك واحد المده شديها عندك انت هنا من هذا الصداع شي نهار طيح شي روح. دابا حكيت لكم كيفاش وقعات القصه، كيفاش بتبدا القصه. قالت لها عزيزه واخا غادي ندي عليك امي. المهم حتى الوالده تاعت عزيزه خدامه مسكينه حتى هي على قد الحال خدامه، وبلي كتجي ديما كتلقى الصداع قدامها. ديك بنتها ايمان مع ولاد عمها كينوضوا الصداع. تهنات مشات حطات بنتها ايمان عند بنتها عزيزه. قالت لها قابلي لي الوالد، جيبي لي الولد من المدرسه ومعيشاه بخير، شاريه ليها الحوايج، زعما ما مخصصاها من حتى حاجه. ناضت ايمان مع الوقت ولات تخرج بزاف، يعني واش كل مره كتقول راه ديت لماما المسمن، ديت لماما هادي، ديت لماما المقديه. كتقول عزيزه ما كاين مشكل، بعدا كتمشي تطلع على ماما، ما بقاوش دوك المشاكل. ماما تهنات في عقلها وانا مهنيه على ولدي، فراسها هي راه مهنيه على ولدها. في واحد اللحظه ولات كتدخل عزيزه للخدمه لانها خدامه مع راجلها في الوزين، يعني ولات هي شاف تاع البيرسونيل. وراجلها تيخرج، هي كتدخل لوزين وراجلها تيخرج. غتقولوا لي فين كيمشي راجلها الزوج ديالها؟ تيرجع للدار عند خوتها ايمان، داروا علاقه بيناتهم.
داروا علاقه بيناتهم. ما جايبه اخبار عزيزه كتجي محطوطه الطبله تاع الكوتي، قالت لك ندخلوا نتغداو ديما الطبله تاع الغدا. قالت لك تنقول ايه اختي دارت العقل، ولات ايمان دايره عقلها وتطيب. وقالت لك هي كيجيب لها هو بالوقت اللي كيجي عندها للدار كيشري كلشي من الزنقه، باللي كيدخلوا يتغداو تيسحابوا تتسحاب عزيزه كتسحاب واش خوتها ايمان اللي طيبات داكشي كلشي. فين ما سولاتها امها تتقول لها كي دايره اختك في التصرفات ديالها، تتقول لها ماما راه ولات كطيب وبدايره عقلها، وراه هي الوقت اللي كيخرج راجلها من اللوزين تيجي عندها، وبما ان ما عندهاش الوقت فاش طيب تيجيب لها كلشي طيب، الدجاج كلشي يتحط في الغدا. عزيزه عايشه في واحد الغيبوبه، كتقول راه ايمان كتضل تشقى. تتقول ليها بغيت نمشي ويكان، ايوا راجلها كوم باغازار تيمشي ديبلاسمون لشي مدينه اخرى. هي ما عاقتش كاع عزيزه، ما دارش في بالها ان راه كاينه شي علاقه بين ايمان وبين الزوج ديالها. هما راه كيمشيو ويكان. كيفاش غادي تعيق الاخت عزيزه؟ عزيزه طاحت حامله المره الثانيه، يعني حملات المره الثانيه. قالت لك ما بقيتش تمشي للخدمه حيت كثر فيا النعاس، خفا حاشاكم الردان وكل شيء، وليت جالسه في الدار. يعني تمنعوا هما من داك اللقاء اللي كانوا عايشين فيه، باللي كانت عزيزه كتمشي لوزين وراجلها تيرجع للدار ما بقاش، ولات خوتها كتخرج بزاف. واحد النهار قالت لك عزيزه خرجت لافارماسي باش نجيب الدواء ديالي باش ما نبقاش نرد حاشاكم. قالت لك جيت لقيت الجماعه في باب الدار، بنادم كثير، مجموعه الجماعه، خوتها طايحه في باب الدار في باب العماره. قالت لك عيطت للامبيلونس، هزيت اختي وديتها للسبيطار. قالت لك تفاجئت ان الطبيب تيقول لي اختك راها حامله. اويلي على حامله. عزيزه ما قدرش تقولها للوالده ديالها، جابتها للدار، جات اختها للدار، قالت لها غير قولي لي شكون اللي محملك، اذا لا عندك نمرتو نتصل بيه واخا يدير عليك غير العقد حتى يتزاد البيبي وتفرقي معاه، المهم ما تسمعش علينا في عائلتنا راكي حملتي بدون اب. قالت لها لا، واحد الولد كان تيقرا معايا. قالت لها ويلي عرفتي منين انت خارجه من المدرسه؟ قالت لها تلاقيت معاه ما عنديش النمره وما تليتش عارفه. قالت لك عزيزه بقيت ما نعس ما نشوفو الليل كله وانا كنقلب على حل كي ندير ليها يا عباد الله. قالت تقول لي تنفكر في الاجهاض، زعما ندير ليها الاجهاض. قالت لك يا ربي تسمح لي. قالت لك واحد النهار انا ما كيجينيش النعاس، قالت لك نايضه في الليل غاديه للصال دو بون وتتعرفوا شنو هي العيشه تاعت لي زابارتمون كلشي مقارب. قالت لك تنسمع تنقول انا من تنسمع اختي كتهضر انا ما يمكن لياش نحيد هاد بنادم. عزيزه كتسمع ايمان كتقول انا ما يمكن لياش نحيد هاد بنادم وانا دروكا راه بغيت ندخل في 4 شهور. قالت لك المشكل هو انني انايا بغيت ندخل تقريبا في 4 شهور تاع الحمل، واختي نفس الشيء، يعني حاملين تقريبا في نفس التاريخ. ما يمكن لياش ندخل انايا نحيد هذا البيبي وبغيت ندخل في 4 شهور. قالت لك انا كنسحبهاش كتهضر في التليفون مع بات البيبي مع بات البيبي. قالت لك الدفعه اللي كندفع الباب ديال الشومبره كنلقى راجلي شاد ليها في يدها. تتلقى الزوج ديالها عزيزه كتلقى زوجها شاد في ايمان في يدها وتيقول لي راه ما عندنا حتى حل اخر، اختك حامله وانتي حامله خصنا نحيدوا هذا البيبي. قالت ما جابوش ليا الخبر باللي حليت الباب. قالت انا ما عقلتش حتى ضربت جنابي في داك الليل وخسر ليا البيبي، خسر ليا بنادم، يعني مشى منها ضاع منها داك بنادم الى في نفوسكوش، يعني طاح ليها بنادم. قالت لك ما كليتش عرفت كيفاش ندير. قالت لك بطا عليا يمتى يصبح الحال. صباح الحال مشات عند امها قالت لها امي جلسي الارض ما عندي ما نقول لك، ها واقع وها واقع. قالت لك انا ما قلت لاختي ضربت جنابي خسر ليا بنادم اللي عطى الله عطى، واخا قالت لك هكاك مشيت عند الوالده ديالي وقلت لها كاين وها كاين وها كاين. قالت لك امها قالت لها ما يمكنش وحطيت عليها الباطل وتكذبي، شوفي شي حد اخر يقدر غير سمعتي الهضره غلطه. قالت لك بيهبلوني بيديروني انني سمعت الهضره غلطه. قالت لها يا امي راه لقيت راجلي شاد ليها في يديها وتيقول لها خصنا نديروا الاجهاض، دابا خسر ليا بنادم. قالت لك كلشي تقلب عليا اختي سعيده، داروني حماقت وداروني كذابه وكلشي تقلب عليا. قالت لك اش درت؟ طلبت منه الطلاق.
طلبت من الزوج ديالي الطلاق. قلت ليه ما يمكنش اختي تكون حامله منك وهي ما باش دير الاجهاض وانا نبقى معاك. راه واخا غدا يتولد الولد اش بينا نقولوا لذاك البيبي تاع ولد اختي؟ نقول ليه راه ولد اختي وولدي انا عندهم نفس الاب، الخواتات حاملين بنفس الراجل، ما يمكنش. قالت لك هو جاتو من الجنه والناس، طلقها بالزربه. قالت لك باللي طلقها. قالت لك سعيده المشكل، قالت لي امها قالت لها ما تعيشيش في كازا، غادي تبعدي على هنايا وما تبينيش للناس راكي طلقتي، بيتك تغبري. قالت لك سعيده المشكل انايا اللي خانوني وانا اللي كلت العصا. قالت لك هزيت حوايجي وبت ما صبحت ومشيت للسطات كريت بيت مع الجيران. قالت لك مشيت لا سنتيم لا جوج ديت ولدي ومشيت كريت بيت مع الجيران. قالت كان ولدي في ليكول بريفي خرجته، كنت قالت لك عايشه واحد العيشه ما نعاود لكمش، حتى وليت كاريه بيت مع الجيران. خرجت قالت لك نخدم، قالت لك في الاول بديت تنعجن الخبز ونبيعو. قالت لك حتى تفاجأت بالمفاجأة الكبرى البنات، وما هي ان ايمان تزوجات بالزوج ديال عزيزه. واش قالوا للعائله؟ قالوا للعائله راه ايمان راه عزيزه، سمحوا لي، راه عزيزه تخلات على الراجل ديالها، وايمان راه حملات من واحد اخر وستر عليها راجل خوتها. ما قالوش ان راه داك البيبي اللي حامله به ايمان راه ولد راجل خوتها، راه ستر عليها زعما. قالت لك واخا هكاك بقيت انا عانيت في الصمت، امي ما بقات تهضر معايا، عائلتي اللي هي فيها غير عمي وخالتي ما بقاوش يهضروا معايا. قالت لك كل هالناس ارماتني. هانتوما غادي تعرفوا الاخت عزيزه كي بغات تغير حياتها. راجلها كان عنده واحد الصديق اللي هو عايش في فرنسا، وكان تينزل عندهم عطله، بلي كيجي تيجلس عندهم عطله، تيقعد عندهم ديك السيمانه 5 ايام 3 ايام. كانوا عنده 2 وليدات وكان عايش هنا في فرنسا. جا عندهم صونا في الدار، شكون اللي حل عليه؟ حلات عليه ايمان، هي اللي ولات مولات الدار كيف الناس كلها. سول واش عزيزه ما كيناش، المهم حكاو لي اشنو بيحكيو ليه. ناض هو قلب على ديك عزيزه، قلب عليها قال لها انا تفاجئت اللي لقيت اختك اللي شاده البلاصه ديالك اللي ولات في بلاصتك، وقالوا لي راكي مشيتي مع واحد، تخليتي على زوجك ومشيتي مع واحد. قالت لي عزيزه لا خويا نعاود لك القصه. عاودت ليه كيفاش طرا وكيفاش وقع. قالت لي حتى لدابا مانعين نهضر لشي حد، ولكن ما يمكنش نخليهم يقولوا لي انني انا اللي هربت مع راجل اخر، انا اللي مشيت تخليت على راجلي ومشيت. ها العيشه واش ديك اللي تهرب مع راجل بغات تعيش في بيت تاع الجيران، بيت واحد مع الجيران. قال لها انا راه ماتت ليا الزوجه ديالي وجيت زعما هنايا باش نشوف شي بنت الناس اللي تستر ليا وليداتي، الا قبلتي بيا نتزوج بيك. ناضت عزيزه تزوجات بهذاك السيد اللي هو كان صاحب راجلها، مشات معاه لفرنسا بلا ما تعطي الخبر لتا حد في عائلتها. عطاها الراجل الموافقه للولد، دات الولد بعدا الراجل بغى غير يتفك مع عزيزه ما تفضحوش، بغى غير ما يسمعش لاطراس ديالها في المغرب. ناضت جات لفرنسا قالت لك ما بقيتش حطيت رجليا في المغرب، ولا قالت لك كاع مشينا عطله سعيده كنبعد من كازون من سطات من البلايص اللي عارفيني فيها الناس. قالت لك ما عليناش، تسمعت ان الام ديالي زحفات وهو دار افلاس، راجلها الاول دار افلاس ولا كيفسد على اختها، شحال من وحده محملها في الشركه وشحال من ولد والد من الحرام ما نعاود لكمش. قالت لك عاش حياته كلها تيولد اغوش ادغوات، داكشي اللي عاشت عزيزه عاشتو ايمان نوبتها ودار راجل افلاس، ما بقاش عندهم شي حاجه، بقات عندهم غير ديك لابارتمون. قالت لك شي حويجات هكا باش تيتفتفوا. قالت لك انا شفت عييت باللي الام ديالي زحفات ما طلاتش قادره تخدم على راسها. قالت لك واخا هكاك شفعت فيها وجبتها عندي لفرنسا ودرت ليها الوراق ولقات عزيزه في الاخير. يعني النهار الاول شدات يعني جات على الجنب اللي فيه الفلوس، بغات بنتها ايمان تزوج براجل بنتها عزيزه ورمات عزيزه، وفي الاخير لقات غير الاخت عزيزه. كنتمنى يا ربي هاد القصه تكون فاتكم، وعندي بزاف تاع القصص البنات اللي شاركوهم معايا المتتبعين، غادي نشوف القصص اللي هي مفيده اللي تفيدكم ونفرقهم معكم مره. نتمنى يا ربي تخليو شي كلمه زوينه في حق الاخت عزيزه المرضيه، لان الوالده ديالها ما لقات غير عزيزه في الاخر.
وايمان عاشت عيشه تعيسه في الاخر لان ما فكراتش بعقلها. الخيانه للاخت تخلصيها تو وطاخ. والله يستر، الله يسترنا جميعا. تنبغيكم كلكم.